الناس اللي عندهم الوزن، عندهم الكرش، باغيين ينقصوا من الوزن وحيدوا هذيك الكرشه وليداتي، ها الوصفة غادي ديروها ان شاء الله 40 يوم، غادي تهناو من هذيك الكرش، غادي وليداتي تهناو من الوزن. ها الوصفة هذه زريعه الكتان، جيبوا وليداتي زريعه الكتان، هي تاخذوا بحال هذا الشيء، تاخذوا غير الثالثة فيه، شدوه تحمروه شوية في واحد المقلق وبعد يبرد طحنوه، الساعة اللي طحنتوه ديروه في واحد القرعة، تعودوا تستعملوا بحالكم معلقه عامرة مطحونه بحالكم، تكبوها ديروا واحد نص كاس ديال الماء سخون بحالكم، نص كاس ديال الماء، وتكبوا فيه ديك المعلقة، تعمروها وتكبوها تطربوها مزيان، وتاخذوا تعصروا واحد النص ديال الحامضه اللي بغيتو داك الوزن في ساعة يبدا يخف، في ساعة الكرش تبدا تحيد. غادي نديروا الحامض معاه، ديروا واحد نص حامضه وتعصروها معاه وتشربوها على الريق. عطيوها الناس اللي مساكن باغيين يحيدوا الكرش وما جابروا ما يديروا، ما عرفوا ما يديروا، ما خلاو ما داروا، راه هذه هي الوصفة ديالهم اللي غتهنيهم من هذاك الكرش، غتهنيهم من الوزن. الله يرضي على وليداتهم.